هسه خلي اجي اسالكم اسئله وزاريه تخص هذا الموضوع، موضوع جدار الخليه. اولا، ما وظيفه جدار الخليه؟ شو نقول؟ الحمايه والاسناد للغشاء البلازمي الذي يقع على الداخل منه. واضحه هذه؟ نجي السؤال الثاني، ما موقع جدار الخليه؟ شو نقول له؟ يوجد في الخلايا النباتيه. وين بالضبط؟ يتمثل بجدار خارجي سميك يحيط بمكونات الخليه ويغطي الغشاء البلازمي. هذا الموقع مالته. الوظيفه ذكرناها، قلنا حمايه واسناد للغشاء البلازمي الى الداخل منهم. زين، ممن يتركب الجدار الخلوي؟ يتركب قلنا من 3 طبقات، منو هن؟ الصفيحة الوسطى، وبعد الجدار الابتدائي، وبعد الجدار الثانوي. زين، نحفظهم بالسرعة: وسطى، ابتدائي، ثانوي، وسطى، ابتدائي، ثانوي. زين، فراغ. يتركب جدار الخلية من 3 طبقات، هي فراغ وفراغ وفراغ. منو؟ الصفيحة الوسطى، الجدار الابتدائي، الجدار الثانوي، حتى ما تنسوها. زين، ما التركيب الكيميائي لجدار الخلية؟ شو نقول له؟ نقول له يتركب من السليلوز في الخلايا الفتية. لازم نذكر انه بالخلايا الفتية منه. ويتثخن بإضافة الخشبين او اللجنين. وين؟ في الخلايا المتقدمة بالعمر.